العربية دي بدأ تصنيعها سنة 83 وفضلت لحد 2012 نفس العربية بنفس الشكل. يعني جنريشنز كتير اتغيرت والعربية فضلت زي ما هي لحد ما اشتريتها جاكور لاند روفر. كملوا برضو من 2012 لحد 2016 نفس العربية، ما عملوش حاجة لحد ما وقفت ونزلت 2020 الأول نيو لاند روفر ديفندر. الشخص ده كان اكتر بني ادم بيكره العربيه دي شكليا، بيقول له لا العربيه مش حلوه، لا العربيه مش عارف ايه كده. دفاعا عن كلامي، لاول مره اركب عربيه ادائها يخليني اغير رايي عن شكلها. ما هو ده، هي وحش. مشكلتي فين بقى لغايه دلوقتي؟ حب الشباب اللي ورا، حب الشباب اللي ورا. عندكم تيل لايت، عندكم مكان، اعملوا اللي انتوا عايزينه، بس ايه بقى المكان ده؟ نبدا من ورا، نبدا من ورا. عندك ال دي حب شباب اتنين صغيرين كده، وبعدين النور حب شباب كبير. في عندك الشارك فين اللي فوق اللي احنا شفناه في الايفوك، بس هو بالزبط. بدا في الديفندر اصلا. بعديها طبعا انتوا شايفين الاكسسوارز اللي فوق دي. في الروف راك ده بيستحمل لحد 168 كيلو. عندك ستورج بوكس اللي على الجنب. كل الحاجات دي ما بتجيش ستاندرد مع العربيه، كل دي اكسسوارز زياده. لو هعلق لك على حاجه بسيطه مش عجباني، هي ملهاش علاقه بالديزاين قد ما هي ليها علاقه بالمكان نفسه. حاطين الاكزوز بطريقه ان هو اكسبوز، العلبه كلها باينه، فبصراحه شكلها وحش من الجنب ومن ورا ومن قريب ومن بعيد، مش حلو. عندك سبير تايرز موجوده راكبه على العربيه. السبير تاير نفس السايز بتاع التاير اللي موجود على الجناب اللي هو 255/60 R20. وطبعا بما اننا بنتكلم على لاند روفر، فهم لاند روفر زياطين جدا في الاوبشنز بتاعت الرنجات، انت بتختار زي ما انت عايز. بما اننا بنتكلم على السايدز لسه، العربيه دي معانا الفور دور اللي هي بيسموها 110، اللي هتيجي على التو دورز بيسموها لاند روفر 90. و90 برضو فيها سبيكس ثانيه مختلفه عن اللاند روفر 110. كلاما على ال 110 حاطط لك برضو اكسسوري ستيكر مكتوب عليه 110. العربيه من قدام هنا بقى تشوف ان هي وحش بجد، حتى ما فيهاش حاجات طبيعيه. يعني الجريل ده مش جريل عربيه طبيعيه، ما فيش حتى ممكن ما تصنفوش انه جريل. النور لاند روفر ال دي حاجه محترمه. فوج لايتس، وبعدين يبين لك بقى ان ايه العربيه مخبوطه بقى من قدام. ايه ليه دي؟ طب ما كنت تقفلها لي وحط الانتيك في مكان تاني. برضه هو عايز يحط كومنت على العربيه. يا ابني العربيه شكلها حلو، احتفظ بذوقك ده بعد اذنك. ومن كتر ما العربيه رو، فحتى الهوك بتاع السحب سايبوا لك بره كده، يعني بحس ان هو اكسسوري كده، حطوا لك في النص وشكله نظيف كده. انجن العربيه اللي معانا دي بيجي نفس الانجن اللي كان موجود معانا على الفوج ويستمنستر، اللي هو 3 لتر انلاين 6 تربو تشارج سوبر تشارج، 400 حصان و550 نيوتن متر اوف تورك. نسيبنا بقى من الديزاين بتاع العربيه اللي هو اساسا العربيه مش معموله عشانه. يعني هم عملوا حاجه برضو على قد ما يقدروا ان يكون شكلها حلو فيتشرستيك، بس العربيه معموله لحاجات تانية خالص. العربيه دي سيرتيفايد اوف رودر محترم من زمان، واتجربت ان في الصحراء، واتجربت ان هي يعني العربيات اللي لا يعلى عليها في الصحراء. واحنا عملنا لكم بحر قبل كده، فجبنا لكم مكان عشان لما يكون معكم العربيه دي تروحوا اي مكان انتوا عايزينه من غير ما تخافوا. صخر بقى مش صخر، احنا مش هندخل نتدنجل، لا احنا هندخل نمشي، تخش تجري كمان. لو عايز تقارن الدرايفابيلتي بين العربيه دي والرينج روفر، دي تخسر من ناحيه اللكجري بقى والسلاسه، وان انت ما عندكش اي حاجه بتسمعها بره. بالظبط. لو قارنتها بالرانجلر تكسب. فانت عملت كاتيجوري جديد كده. وبما ان انت بتتكلم على انه رينج روفر، العربيه دي بيزد على شاسيه لوحده، يعني معمول خصيصا للديفندر، مش جايب لك بقى شاسيه مثلا من الفيلار ولا من فوج ولا من كلام، لا اول نيو شاسيه، وهو رف ب 13 مره من الشاسيه اللي قبله بتاع الديفندر. هو العربيه بقى بتقول لك لا روح مالكش دعوه، روح. يعني ايه اطلع جبل ده؟ يعني ايه يعني؟ لا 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 عادي خالص. عربيه مرعبه. غيرت رايك في العربيه؟ شايف عربيه والله العظيم عربيه. انا عشان كده خليتك تسوق على فكره، اللي هو سوق بقى وجرب انت، عشان فاهم انت عارفني بقالنا قد ايه احنا بنتكلم عن الموضوع ده. شايف؟ سيبك بقى من اللي احنا كل اللي احنا اتكلمناه ده. العربيه من جوه هم عملوا بقى ديزاين لانجوج ثالث، ان هو ازاي يدمجوا ما بين لكجري ورونس، وفي نفس الوقت ان انت مش متضايق وانت شايف حديد وبعدين فوقيه ليذر على مسامير طالعه من الجناب وحاجه، يعني حاجه يعني عايز تقول عيبه لاند روفر تعملي كده، وفي نفس الوقت اللي هو يا ولاد اللعيبه. لا لو صح انتوا عاملين يعني فاهم، برافو عليكم. زي ما اتكلمنا في الفوج، نفس الشكل اللي هو متاخد من فوج هنا، بس ماتيريال غير. هنا ليذر، ده شبه الفيلار من النص. خلاص ده الشكل الجديد. يعني انا مش هقعد اشرح الموضوع تاني عشان ده نفس السيستم بالظبط، نفس الزراير، بس اللهم خلوها مات فينش.
يعني فاهم، قال لك لا بيانو بلاك مش هتليق على العربيه دي بالظبط. عملناها لك كده بنفس الفيتشرز، وبرده الزراير بتتغير، فكره الحركه انت تدوس عليها في النص بيغير لك انه اسهم وكده عشان تغير السكرين البي اي في اي سيستم ان جنرال. انا بستغرب يا عم من الموضوع ده بشكل مش طبيعي في كل عربيه من لاند روفر او جاكور، وانتوا نفس العربيه ونفس السيستم بتلاقي في عربيات سريعه وفي عربيات بطيئه. يعني هنا ابطا من الايفوك تمام، والفيلار كانت اسرع من الفوك. انت كده بتتكلم على الجيش كلاستر اه عشان هنا ابطا، هنا اسرع منهم بس ابطا من الاف بيس. ما هو نفس السيستم. أيوة هو حاجه بالظبط على موضوع انه انا قلت لك اف بيس 2022 اتغيرت السكرين دي، حطوا لك السكرين بتاعت الاف بيس، فاكر كان شكلها ازاي طالعه لبره شويه واكبر، حطوها. اتمنى ان هي تكون بنفس السرعه، لسه ما نعرفش ما جربتهاش، بس السرعه هنا تعتبر حلوه، نفس الفيتشرز، مش هنقعد نهري. اللي عايز يتفرج عندنا الفيلار والايفوك والفوك والاس في ار، حلقات كلها موجوده، اللي عايز يخش يتفرج عليها يتفرج، وخصوصا السبورت اس في ار احنا متكلمين في تفاصيل كلها في السكرين وفي الجيج كلاستر. الحلو بقى ان انت بصيت هتلاقي ورا سكرين فاضي، عندنا كميه ستورج سبيسز وتحسه 3 دي. بص هو داخل لجوه، تحس المفروض يبقى فيه ازاز هنا مثلا. تعرف لو ايه اتبسط في العربيه دي ليه؟ اول مره يصور انتيرير لايتنج من النور نفسه، يعني عادي معدي، هو بيعدي باي حته في الكاميرا. انت شايف اصلا عندك الاستورج عامله ازاي، شايف الحتت كلها مفتوحه مفيش حاجه مقفوله. هنا لغي لك الجير، حاطط لك الجير شبه الهوندا اوديسي، شبه العربيه الفان، شكله وحش جدا هو مكان بس براكتيكال جدا جدا، مش هيضيع لك المساحه هنا. الكومنت اللي جالي على العربيه ان العربيه فاضيه من جوه، ده حقيقي، بس في نفس الوقت هو ما شالكش اي حاجه من اي رينج روفر تاني خالص، هو بس دمجهم في بعض وحطها كلها في الحته الصغيره دي. المكيف بتتحكم الاثنين دول حلو، بس برضو المودز بتتحكم برضو من النوب الشمال، الدرايفنج مودز. لو انت حركت دلوقتي النوب يمين هيبقى درجه الحراره بتاعت العربيه، دوست عليه هيعمل لك الهيتد او كول سيتس بتاع الكرسي، دوست هنا تغير الفان. فهو اللهم هو صغر الحاجات عشان كل واحده ليها نوب في رينج روفر، هنا حاول على قد ما يقدر زرار واحد بيعمل لك 3 4 حاجات غير بعض ما لهمش علاقه ببعض. بالظبط. طبعا العربيه فيها اير سسبنشن، واير سسبنشن زي التانيين برضو، تمشي وانت عالي، تمشي وانت نورمال، وانت واطي اول لما تمشي هيطفي ويرجع لك على النورمال. غير كده ثلاجه موجوده طبعا عشان تكمل لك قصه ان هي اوف رودر، فانت محتاج دايما في حاجات معاك تبرد الدنيا يعني. اوكي، عندك يو اس بي سي وعندك يو اس بي عادي، حاجه اللي انا بحترمها جدا. عندك شواحن في كل حته، كرسي وراك، كرسي وراك في يو اس بي من الجناب، في يو اس بي سي تحت هنا. كلاما على ورا اللاك سبيس مرعب. اللاك سبيس ما يبينوش ولا من بره ولا من جوه لغايه لما تيجي تقعد تركب بنفسك، صح. اللي قدام بيكون قاعد مرتاح فولي، واللي ورا قاعد فولي، والعربيه دي تبقى 7 سيتر كمان. 7 سيتس بيطلعوا لك من تحت، هم اساسا مختفيين خالص، مش شايفهم. عارف الكراسي بتبقى على الجناب دي مش كده مستفز، هو لا مطلعها خالص بحيث ان انت لما تقفلهم انت عندك سبيس برضو كانها شنطه يعني. بالظبط، بس اول لما تفتحهم مفيش حاجه اسمها شنطه، هم في مكان الشنطه. لا انسى خالص. بالظبط. ميريديان ساوند سيستم طبعا بما انه لاند روفر فخلاص اوكي مش هنعلق كتير. جميل. ماشي. بانوراميك روف، والموضوع بقى اللي كل حد بيكومنت عليه، يعني مفيش حد ما عجبوش الموضوع ده، فتحات الغواصه اللي ورا. هي فعليا احلى حاجه عجبتني في العربيه، فتحات غواصه. كلام برضو على ان هي اوف رودر بس لكجري، مرايه الايفوك تك فول سكرين اللي بتطلع لك من الشارك فين اللي اتكلمنا عليها بره، باعلى ريزولوشن شفته على كاميرا في عربيه. وحتى الكاميرا هنا عندك انت 360 ريزوليوشن بتاعها احسن من كاميرات كتير دي اس ال ارز انت بتصور بيها بكتير، يعني سواء الفرونت كاميرا او الرير كاميرا. طبعا هي لاند روفر، بس احلى حاجه بقى اللي بيعجبني فيهم ان مفيش ولا علامه لاند روفر في العربيه جوه. ديفندر برافو، بس معرفك بيها ان هي فاهم. بس لاند روفر كتير جدا بره، يعني مش بس مثلا ورا قدام، لا ده من الجناب كمان. شيلوها. بالظبط، عشان ما يقدرش يشيلها، هيعمل لك ايه؟ شيلوها. البراند ده براند يا ابني، ما هو ديفندر ده لاين بس. يعني شوف انت كنت كاره العربيه ازاي اول ما نزلت العربيه دي، انا كنت متاكد ان العربيه دي هتنجح بشكل مش طبيعي. هو شكلها في الاول كان الاجانب هم اللي بيركبوها، انه لاند روفر هم عربياتهم اصلا لاند روفر ديسكفري والال ار 2 الكلام ده، هم اللي بيركبوا حاجات غريبه. بس فعلا العربيه دي غيرت وجهه نظر ناس كتير، بدليل ان انت بقيت تشوف العربيه دي دلوقتي تقريبا في كل بيت، يعني شويه هتحسها داخله على جي كلاس، وفعلا بقت عربيه لاكجري، مش معتبرينها ان هي اوف رودر وكده، لا فاهم يعني. برضو وتلاقي ارقامها، حتى ارقام العربيه فاهم. انا اول مره اركب عربيه ادائها يخليني يغير رايي عن شكلها.
طب ايش دخل الموضوع بالموضوع ده؟ بس ده يوريك قد ايه الديفندر عربيه محترمه اوف رود واون رود. 6.1 seconds.